في نظري اكبر كذبه كيعيشوها الناس ديال الجاليه، وهي ال vacances للبلاد، بالاخص الناس اللي عندهم الاولاد، اللي هي في الحقيقة ما سميتهاش vacances، سميتها كتمشي تشوف الاهل ديالك وعائلتك. انت عاد بالك راه غتمشي تحوص، تبدل الجو، تبدل الروتين، تسارح من الخدمه، تفرح الوليدات، ولكن في الاخر كتلقى راسك عايش العكس. وهاد الكذبة هادي خاصك ليها على الاقل واحد 5000 ولا 6000 اورو، واحد 2000 اورو تقريبا ديال ال bateau، واحد 2000 اورو ديال التقديه، الكادويات اللي باغي تهبط للاهل ديالك، وواحد 2000 اورو حتى هي تقريبا ما تخسر في البلاد. وفي الاخر كتلقى راسك ما انت مدوز vacances، ما انت فرحان، ما مسارح، ولادك تا هما طالع عليهم الدم، ندمو تمشاو. الناس اللي يجيب لهم الكادويات سمحتي في حوايج ولادك غير باش تهز لهم حوايجهم في الطوموبيل، تا هما صدموك، وخاسر زبالة ديال الفلوس. وملي ترجع لدارك هنا كتلقى الصنيديقه ديال البوسطه كتسناك، ها الضو، ها الماء، ها الغاز، ها الكرا، كتب ديال الدراري، حوايجهم، وجاي زاعف طالع عليك الدم، وتعاود تاني نفس الغلط، وتبدا تاني تضرب في تماره وتجمع في الفلوس باش العام الجاي تعيش تاني نفس الكذبه.